مساء الفل عليكم. الفيديو ده للناس برضو الهواة والمحترفين ومحبين مجال الإلكترونيات والكلام ده كله. نزلنا قبل كده بطارية اللي هي دي، وقلنا البطارية دي 12 فولت 9 أمبير، ودي ليثيوم بوليمر. ونزلنا الفيديو بتاعها قبل كده، وقلنا لكم تابعونا عشان نشوف هنستخدم البطارية دي في ايه. ببساطة شديدة جدا نستخدم البطارية في اللي انت شايفه قدامك دي قدامك مكوة 12 فولت، حوالي 60 ل 80 واط. دي بتشتغل على البطارية. تعالى بقى عشان ما نتكلمش كتير كده وناخد وقت على الفاضي. اول حاجة بنقادي المكوة اهي كده، وادي الوصلة بتاعتها. الوصلة بتاعتها دي احنا اللي عاملينها عشان تبقى كويسة معانا وشغالة كويس. اول حاجة بنركب المكوة هنا كده، وبعد كده الكيبل ده بتاعها والكونكتور بتاعها ده اللي هو الاكس تي 60 بنوصله في البطارية. مجرد ما بنوصل كده بص هتلاقي المكوة نورت زي ما انت شايف كده. نورت كده يعني ايه؟ بتبتدي تسخن. وننتظر حبة كده لحد ما تسخن، وبعد كده نجرب بيها كام حاجة ونشوف المكوة حلوة ولا لا. بص كده المكوة ايه، سخنت اهي زي ما انت شايف. تعالى بقى كده نجرب على حاجة بسرعة كده. يعني مثلا وليكن الادابتور ده كده، شايف عامل ازاي؟ ريح الازير ازاي؟ شايف بتخلي الازير عامل زي المايه ازاي؟ بسهولة جامدة جدا يعني. بص فكت معانا اليد على طول اهي. تعالى نجرب كده كمان على كام حاجة. بص كده زي ما انت شايف، فكت برضو الزينر الصغير ده. فك اي حاجة، بس احنا بنجرب يعني بوريك المكوة عاملة ازاي. ممكن كده نجرب على حاجة تانية. مثلا لو يكن البتاع ده، نفك السوكت ال 12 فولت ده. واخد بالك الزير ساح ازاي؟ زي ما انت شايف كده. خلي بالك السوكت ده من الحاجات التقيلة على البوردة، يعني انت عشان تفكه محتاج مكوة تكون قوية. فلما المكوة اللي هي شغالة بالبطارية دي تفكه، تعرف ان انت معاك مكوة قوية شوية. زي ما انت شايف كده. الميزة في المكاوي اللي هي بتشتغل بالبطارية حاجة جميلة قوي، او ال 12 فولت او ال 24 فولت. وهي ان السن او طرف السلاح بتاعها بتاع المكوة ما بيتأكسدش زي المكاوي الكهرباء التانية اللي بتشتغل على الكهرباء على طول. السن بيفضل معاك نظيف. يعني انت لو تلاحظ كده، لو احنا جبنا مكوة عادية حطيناها في الكهرباء، السن هيتأكسد بسرعة جامدة جدا، كل شوية لازم تقعد تنضفها. هنا في المكاوي اللي بتشتغل على بطارية مش محتاج الكلام ده خالص. تعالى كده اخر حاجة نجرب فيها كده النيكل ده كده، نشوف هتعمل ايه. بص زي ما انت شايف كده. بص خلت القصدير كله ميه على النيكل. جبت طرف تاني مثلا كده وجربته، ونلحمهم في بعض. تعالى بقى كده نشوف اهو الطرفين. بص عامل ازاي، بص القصدير عامل ازاي ميه. واخد بالك؟ حاجه جميله جدا. مكوى للناس الهواه والناس المحترفين والناس المحبين للمجال. لو عندك اي استفسار بخصوص المكوى وبخصوص البطاريه، اكتبوا لي في كومنت وان شاء الله هرد عليه. ما تنساش تدعمنا باللايك الجميل والكومنت الجميل، وتكتب لنا تعليق وايه رايك في المكوى. شكرا ليكم.